عليكم ومرحبا بكم خياتي في فيديو جديد لنهار اليوم. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا صلوا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الفيديو تاع نهار اليوم البنات هو نزولا عن طلب بعض الاخوات، يعني بالك قولي واحدة ثلاثة ولا اللي هضروا معايا في الخاص قالوا لي حنان رانا نخدموا رانا ندخلوا ورانا نخلصوا البطالة ومازال ما درناش غرام تاع ذهب. وكاينه واحدة الاخت واحدة اخرى ثاني قالت لي حنان، قالت لي راني الزوج يعني يعطيني وحوالي يعني ميسوره، قالت لي انا نخدم حلويات ندير منها بصح مازال ما درتش غرام تاع ذهب ما على باليش كيفاش. قالت لي ثاني حنان، قالت لي انايا يدي ماهيش ليا صافي، toujours اللي يطيحوا في يدي نمدهم ولا نصدق ولا toujours نشري للناس toujours. L'essentiel خواتاتي غادي نتطرقوا لهاد المواضيع تاع الادخار ولا المواضيع تاع النساء اللي يدهم متقوبه ولا اللي ما يعرفوش يتصرفوا. اليوم نحطوا النقاط على الحروف وشاركوني ارائكم في التعاليق، يعني الا لقيتوني غلطه قولوا لي حنان راكي غلطه، و même temps نتناقشوا. انا اي وحده تجي تقول لي لا لا حنان راكي غلطه في هذيك النقطة ولا حاجة باينة راح ناخذ رايها بعين الاعتبار وما غاديش نناقشها، parce que كل واحد والراي تاعو. رايي انا وراي الاخريات ماشي كيف كيف، وكاين بعض الاخوات يشاطروني في الراي. L'essentiel خواتاتي نفتح قوس صغير، اللي عندها قناة للبيع الواتساب تاعي راه في اول تعليق مثبت، ال numéro تاعي راكم كامل تعرفوه 09 في الاخير، ما عنديش numéro واحد اخر. نعاود اقول واكرر ما عنديش numéro واحد اخر خياتي. هالا لقيتوني في 09 راكم تلقوني، ما لقيتونيش في 09 لقيتو numéro واحد اخر مانيش انا. هذه هي الاسعار راهي في متناول الجميع خياتي، الاسعار راهي ما شاء الله في هذا الصيف. تسمى اللي عندها قناة روحي اختي للواتساب ونتفاهموا باذن الله. قلت لكم خياتي وجاتني ثاني واحدة الاخت واحدة اخرى قالت لي حنان والله غير شفتك وعجبتيني وباغيه يعني نناقش معاك في هذا الموضوع parce que ما عنديش معاه من نهضر. قالت لي عندي مبلغ تاع 100 مليون واش تنصحيني؟ قالت لي انا راني باغية نشري قطعه ارض، يعني بما انه هي مازالت ساكنة مع العائلة، وال100 مليون هذيك قالت الله اعلم باله باباها عطاها لها ولا. L'essentiel خواتاتي قالت لي راهي عندي une somme تاع 100 مليون وراني باغية نشريها قطعه ارض، واش تنصحيني؟ قالت لي كامل القطع تاع الارض يعني في la ville كيما راه على بالكم راهي غالية شوية، درك ما تقدرش 100 مليون تجيب لها في بلاصة شابه. قالت لي واش ندير واش تنصحيني؟ يعني كي ندير نخبي هاد الدرهم باش ما نصرفهمش. درك نطلقوا لهذا الموضوع خياتي. اول موضوع اللي راني باغية نهضر عليه هي المراة اللي ما عندهاش، المراة اللي يدها متقوبه ولا المراة اللي ما عندهاش الراي كيما نقولوا هكا، نهضروا بالعامية باش كامل نفهموا على بعضنا. كاين بعض الاخوات شوفي يخلصوا البطالة، تلقاي الزوج طالق لها دراهم، والله هادو نعرفهم في حياتي الحقيقية، يعني ماشي حسبتو زعما قالوها لي ولا وحده قالتها لي ولا لا، لا في حياتنا اليومية نعرفوهم. راجلها يعطيها وتخلص البطالة، قالت لك نيض اكثر من 2.5 ملايين في الشهر، قالت لك غرام تاع ذهب مانيش دايراتو. قلت لها يا هل ترى معمره دارك ماكيش معمره شاريه؟ قالت لك والو، قالت لك ما معمره داري l'électroménager، ما زعما حسبتي عندي ذاك اللباس الفاخر اللي نلبسو ما والو. قالت لك الدراهم وين يروحوا ما على باليش. قالت لك شتيا وين نروح نبغي انا نبان. قالت لك الا رحت الحفلة تاع باك لازم نكون انا نبان، انا اللي نمد اكثر وانا اللي نصرف وانا اللي ندير كل شيء. قالت لك الا جا عندي ضيف لازم يستكسى ولازم نشري ولازم نخرج ونوكل ونشرب برا. قلت لك اللي يطلبني ما نبخلش، قالت لك سواء يعطوني ولا ما يعطونيش. قالت لك كاين اللي عندهم و jamais ديت دوروهم وكي يقصدوني نعطيهم. قالت لك نروح للعراس، قالت لك toujours يكون ال cadeau تاعي انا المميز. L'essentiel خواتاتي قالت لك نبغي نبان، نبغي نفوخ كيما نقولوا، نبغي نزوخ. وهي خياتي قالت لك غرام تاع ذهب ما عنديش. قالت لك والله غير كي نجي نشوف باللي راهي عندي البطالة والزوج يعطيني وراني نطلع des fois، قلت لي حتى 3 ملايين في الشهر من ذاك هي ثاني تنافي كي تخدم الحلوة وكامل. قالت لك غرام تاع ذهب مانيش دايراتو. انا اختي درك اش نقول لك، نصفق لك كيما قالت نوال، اش ندير لك اختي هنا، اش نقول لك واش تنجاوبك؟ والله كيما نجي نجاوبك نقول بالك قليل عليك. كيفاش زعما انا نحافي روحي ونروح نبان بهم قدام الناس؟ هنا يا رايك وين كان عقلك وين كان؟ انايا باش نروح نعطي وحده جابت الباك، قالت لي وحده جابت الباك، قالت لي منيتها من قبل ما تجيب الباك وقلت لها الا جبتي الباك راني نعطيك مليون. قالت لك انا ما كانش في يدي في هذيك الخطرة، قالت لك حتى تسلفت على خويا وعطيت مليون ودرك اخويا راه يسالني مليون. اختي نقول لك من هذا المنبر لا يكلف الله نفسا الا وسعاها، ربي ما يكلفكش في طاقتك. كان عندك وكنتي ميسورة الحال ومولات دراهم وتضربي الخلصة من شهر لشهر وقعدت تمدي مليون، مدات ما ردت مليون نمدها. شوفوا خياتي نمد المليون كي يكون قايمة روحي وقايمه داري وقايمه وليداتي، ما عنديش انا وما رانيش قالت لك حاجة التالية، قالت لك ال mixeur التالي ما عنديش في داري وانا نروح نمد مليون. لا لا سامحيني اختي، هنا من هذا المنبر يا لو كان اقرب الناس ليا، parce que علاه راهم يعرفوا ظروفي، ما عنديش ما نمدش. ماشي نروح نمد انايا، نروح نسلف على خويا مليون ونمدها لوحده جابت الباك، ça se peut تروح تاكلها تشريها skincare، ولا تروح تاكلها في les restaurants، ولا ما تحسيش كاع تروح دير بيها. l'essentiel خواتاتي لازم نصرفوا بعقلانيه، رانا في 2026، ودركا اللي ما راهيش يمتي ولا دارها، ولا اللي ما راهيش خادمتها، ولا اللي ما راهيش كاسية روحها وكاسيه وليداتها، الوقت اللي رانا فيه راهم يقولوا عليها هنكوشه، ما راهمش يقولوا ما عندهاش. parce que علاه دركا على تالي رجال ما نكذبوش، راهم كامل اغلبيتهم راهم كيما نقولوا يفهموا، كامل راهم يشوفوا، راهم واعيين وما راهمش بحافين النساء الا القلة القليلة اللي ما يمدش. هذاك اللي ما يمدلهاش الله غالب ما عندهاش باش دير. بصح باش انا راجلي يمد لي وانا نخلص البطالة وما عنديش حد اتفه الامور كتك في كوزينتي ما عنديش، نقول لك اختي هنايا قعدي مع المناسبات غادي ينفعوك سوا سوا. يصرى لك كيما مولات الحكاية هذيك اللي toujours تدي من عندها وتقول لها شطحي لي باش نعطيك زوج خيات، وحده ما عندهاش وحده عندها، كانت كل يوم تجي عندها تقول لها شطحي لي ونعطيك الدراهم، تشطح لها كل يوم كل يوم، حتى النهار اللي هذيك طاحت بها والاخرى طلعت بها، ولا تقول لها عاودي شطحي لي ونعطيك الدراهم. فهمتوني خياتي؟ تسمى نتوما ما توصلوش رواحكم لهذا هكا، انت يولي يحسوا فيك باللي شغل بهلوله، ما كيش مسؤولة، ما تعرفيش صلاحك، تحسبي يولي يشكروك يقولوا هي تفورني وهي تمد وهي لا. لا خياتي، هذيك اللي تفورني وتمد وعندها ودايره وعامله، هذيك اللي قايمة روحها، اللي بطوموبيلتها وبسكنتها وبكوزينتها الله الله، وبال chambre لولادها الله الله، كما قال لك الذهوبي وذوك الامور، هذيك كي تمد يعرفوها بلي راهي عارفه روحها واش راهي دير وبلي تاع صلاحها، غير برك ذاك النهار بانت لها تمد. بصح باش نتيا ما عندك والو، اتفه الامور في دارك ما عندكش وانتيا تمدي، نقول لك اختي سمحي لي من هذا المنبر، روحي راجعي روحك وزيري على روحك غير عام ولا عامين وشوفي واش راح ديري. parce que علاه مادام الزوج يعطيك راهي عندك البطالة، راكي في 3 ملايين الدوري، تسمى راكي خدامه راكي شهرية. هنا الا كان انتيا دورتي عام وزيرتي على روحك، تلقاي روحك عندك une somme شابه اللي تقدري ديري بها كاع صوالح. هذه الاخت الاولى اللي هضرت لي، شوفي اختي انا ما نجاملش، انا نهضر carrément. والاخت الزوجة اللي قالت لي حنان عندي 100 مليون وراني باغي نشري بها ارض، بصح ما جابتليش، واش تنصحيني ندير؟ شوفي مادام 100 مليون هذه ما جابتلكش الارض، والارض في la ville راهي غالية، انت ما تقدريش تدسيها 100 مليون. parce que علاه 100 مليون تاع 2026، 100 مليون تاع 2029 مثلا، انت الا كان على عامين ولا 3 سنين باش قادرة تشري وتزيدي طمي، ما ماشي كيف كيف. parce que علاه الدراهم يتعرضوا للتضخم. انت تخليها 100 مليون، 100 مليون ما جاب، قلتي ما جابتليش قطعه ارض، 100 مليون على من 2029 تولي كانما 50 مليون تاع هذا القيس. فهمتيني خياتي؟ parce que علاه الدراهم يتضخموا. الا شتي روحك رايحة تشري في اقرب الاجال، اشهر، شهرين، 6 اشهر، 7 اشهر، خليهم دراهم حتى تشريهم. بصح الا شفتي روحك مطولة ودراهمك ماهمش قادينك، الا لك تزيدي طمي باش تشري، ننصحك اختي انك تستثمريهم بذهب. هادو الدراهم تاع الارض روحي كامل اشريهم بذهب. قالت لي انا هضرت معاها في الخاص وقلت لها، قالت لي حنان الذهب راه غالي ما نقدرش نحط فيه دراهمي. لا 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 اختي، الذهب مهما يغلى تلقاي فيه الفايدة كي يدور عليه العام. parce que لا une fois يدور عليه العام الذهب ماش راح يقعد في ذاك ال prix، راح يزيد، ومادام الذهب يزيد مادام السومه تطلع. فهمتوني خياتي؟ تسمى درك انت الا شريتي 100 مليون ذهب، روحي شري اي حاجة، l'essentiel يكون massif وما يكونش معمر ب les pierres هكا باش ما ينقصلكش نهار تعاودي تبيعي، و avancer على روحك. parce que علاه من على عامين ولا 3 سنين هذيك 100 مليون تولي لك 300 ولا 400 مليون، ولا تولي لك كاع نقولوا مثلا كاع الا ما ولات لي 180 ولا 190 مليون، تكوني رابحه هذيك 80 ولا 90 مليون، خير من لا تخليها هكاك 100 مليون. parce que كيما على بالكم خياتي في الجزائر الدراهم يتعرضوا للتضخم. ودرك نعطيكم خير دليل على هضرتي. راكم تشوفوا ال gourmette هذه درتها هنايا في هذه القفصه تاع الساعة باش تبان لكم مليح. شوفوا خياتي هذه ال gourmette تاع ال bibelot، هاي لكم، هذه شريتها في رمضان، ماشي تاع هذا العام، رمضان تاع العام اللي فات، تسمى رمضان هذا اللي فات كان عندها عام، ودركا رانا في الصيف راه عندها واحد نقولوا خياتي واحد العام ونص ولا عام، لا عام ونص هكذاك. واه انا كي شريتها خياتي شريتها ب 20 مليون. شوفوا قداه برك شريتها ب 20 مليون، نشفى 20 مليون. انا راجلي كي جبدها لي من la poste خياتي جبدها لي صوميلات، يعني billet 100، هذه هي جبدها لي billet 100. مادام billet 100 صافي زوج باكيات، الله الله ما شاء الله، كنت دايرتهم في واحد ال porte-monnaie معمر مدكن، يعني مانيش قادرة حتى نحزمو حتى نقفلو plutôt. ايا رحت انا وياه لل bijouterie، كنت كانوا عاجبيني هاد les bibelots هادو تاع هاي ليكم، العام اللي فات كانوا يدوروا بزاف ما مسنا خياتي، كانوا عاجبيني وكنت ميته عليهم. هيا ديت هذيك 20 مليون ورحنا عطانا هذه. كي جينا راجعين خياطي عطاها لي في علبة صغيرة تاع خاتم. قال لي راجلي كيفاش عطيتي زوج paquets تاع دراهم عطالك هذه؟ جاب لي ربي راكي خاسرة في l'affaire. قلت له لا لا، انا راهي عجبتني، l'essentiel ندير حاجة متينة في يدي، ما يهمنيش الشكل، parce que كاينين هذوك السوف اللي خياتي الثقال هذوك الخشاب شي زعما ما انا كنت باغية هادو تاع دوام، هذه نديرها كاع نرقد بها ما يصرى لها والو. هذه هي. قلت لكم خياتي، قال لي راجلي والله زعما ما درتيش حاجة مليحة، كون غير خليتيهم دراهم خير من الاخر. شوفوا خياتي دركا شحال راهي دير. انا قلت لكم شريتها 20 مليون داك القيس، عندها عام ونص شريتها 20 مليون، دركا راهي دير 24 مليون و700. شوفي شحال زادت خياتي، زادت 4 و700، هذه في القطعة الواحدة. هذا غير عام ونص، تسمى لو كان نخليها 3 سنين ولا 4 سنين تخيلي شحال راح تجيب. راه كل عام يزيد ب 400 500 الف، تسمى زينة وخزينه. فهمتوني خياتي؟ هذه هي المعنى تاع زينة وخزينه. تسمى انت لا رحتي جبتي 100 مليون ذهب، وما يهمش الشكل تاع الذهب، سواء هكا bibelots ولا خواتم ولا اي شيء، l'essentiel هذيك 100 مليون روحي قيميها وشوفي شحال دور. وماشي من الخطرة الاولى طيحي على راسك الصياغة الاولى تروحي تحطي 100 مليون وتجي جاية. لا لا خياتي، دورو ساومو شحال من يوم وشوفوا les prix وين راهم واصلين. وكي تروحوا ما تروحوش لابسين، تروحوا للصياغ ما تروحيش لابس les chic، ها الهاي هاي وماي ما يطمع فيك. parce que علاه انا خطره رحت نشري من عند الصياغ كنت عروسه جديدة وكنت لابسه جلابه غالية وخمار ومنا l'essentiel حاطه في وجهي في روحي الحطه، قعد يجبد لي غير الذهب باش خشين. قلت له يا ودي خفف انا ما عنديش. قال لي لا الوجه راه يبان بيض وراكي تباني مولات دراهم. قلت له خويا انا مالي لا مولات دراهم لا والو، خفف خفف قد لي تنجم. فهمتوني خياتي؟ تسمى نتوما دوري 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 شحال انت دوري حتى طيحي في الصياغ اللي كيما قال لك اللي يقدر ما يطردكش، اللي خاف ربي ما يطردكش، كون يدي معاك هذيك 500 ولا 200 الف الغرام معليش. l'essentiel ما تروحيش تطيحي على روحكم الخطرة الاولى، حطيهم كامل الذهب باذن الله على عام ولا عام ونص ولا حتى العامين كي تعاودي تشري الارض ما راهيش رايحة تبقى لك 100 مليون، راح تولي عندك 180 مليون ولا 200 مليون، وتكوني تزيدي طميتي تقدري تشري ارض في la ville كيما يحب الخاطر. هذه هي. واللي راهم يقولوا لي الذهب راه غالي وما نقدروش نشروه بداك ال prix، انا ما نقدرش نشريه بداك ال prix لو وليت نطملو بالدورو. مثلا انا ما عنديش كاع دخل، ما عندي بطاله، ما عندي حتى حاجة، ونقعد ندير شحيحة وندير ولا مو هنايا هنا كتعبي في روحك باطل، parce que الغرام راه يدير 3 ملايين، باش تلمي 3 ملايين على الاقل عام تروحي تجيبي غرام. فهمتوني خياتي؟ تسمى نتوما اللي ما عندكمش كامل دراهم، ما كانش دخل هكايا باين، استثمري في كزوه ولا في skin care ولا في دارك هكا l'électroménager، في وليداتك لبسيهم غاية وصاي السلام عليكم. بصح اللي خدامه ولا اللي عندها un budget كيما هكا ما تقدريش 100 مليون نروح انايا نحطها مثلا skin care ولا نروح نشري انا مع البيش صوالح امورات، هذوك الامورات تاع ولادي وتاع داري وتاع اموراتي هذاك بالمليون وبالزوج نجيبهم، ما نروحش نحط فيهم مثلا 100 مليون ولا 50 مليون خطره واحدة. تكون عندك 50 مليون bien sûr روحي استثمريها ذهب، هذه ما يكذب عليك الكاذب اللي تقول لك روحي 100 مليون حطيها ما على باليش واش ورواحي انا ما على باليش انا حطيها في l'électroménager كاع نبغوهم نموتوا عليهم، بصح نديروهم بالمليون بالزوج بالثلاثة هكا اللي عندها بطاله تفتف منه من ودير، ماشي نروح انايا un budget هكا سوسو نروح نحطوه. هذه هي خياتي. نتمنى اذا كان عجبكم هذه المواضيع نزيدوا نتناقشوا فيهم ونتعمقوا فيهم. بزاف اخوات راهم باغيين يديروا التاويل، بزاف اخوات راهم باغيين يستثمروا بزاف وما راهمش لاحقين. هكذا نحفزوا بعضنا باش الا كان عندك budget وكنتي رايحة تغلطي وديري حاجة ماشي نيشان، اختي نقول لك من هذا المنبر احبسي، parce que علاه قراي للزمن عقوبه. اليوم راهي عندك ديك 50 مليون تروحي تستثمريها مثلا ولا 20 ولا 40 ولا تروحي تستثمريها ذهب، نهار من نهارات ما تحسيش كاع ربي هذا سبحانه تتقدر عليك ولا تلقاي هذيك الذهبه تاعك تفرجي بها اموراتك. بصح هذا لا يعني ان نفرطوا في رواحنا ونروحوا نتجمعوا غير الذهب ونديروا غير الذهب، نجروا غير مور التاويل ونسبحوا في رواحنا. تسمى ما هو له نعادلوا. انا قلت لكم كي يجيكم un budget كبير تشريه ذهب، هذيك المليون تاع البطالة و200 ومنا ومنا، قومي روحك من جهة دارك ووليداتك وكوزينتك ودوك الامور، الا تزايدت لك تقيسي ديك القلة وقعدي تقيسي فيها تقيسي فيها، ما خسرتي والو. l'essentiel باش الشرح نقصي ديك الحسبة حطيها بجهة، وفما تبقى يعني اشري la vaisselle فرحي بها، اشري cuisinière الله الله الا كانت عندك تاعك مكسرة، اشري chambre الله الله الا كانت chambre تك قديمة. فهمتوني خياتي؟ تسمى انت مولات البطالة اللي راكي تمدي فيها غير الناس، فطني وقفزي مع روحك، parce que علاه هذوك الناس اللي راكي تمدي لهم يجي النهار تقولوا لك حنا ما قلنا لكش عطينا، شكون ضربك على يدك وقال لك عطينا؟ والله غير هذا هو الجواب اللي تلقاه من عندهم. تولي تحسبي يقولوا لك صحيتي وكثر خيرك عطيتينا. ما كاش اللي يقولها الا من رحم ربي، قليل قلة القليلة اللي راهي تستعرف بالخير. على تالي راهم تعطيهم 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 تعطيهم، كي تنظامي تقولي يعطونا يقول لك ما عندناش. وإلا كان انت حاسبتيهم وقلتي لهم كيفاش انا كنت نعطيكم ما تعطونيش، يقول لك حنا ما قلنا لكش عطينا. هذا واش رايحين يخسروا عليك، حنا ما قلنا لكش عطينا، انت ما كنتيش تعرفي صلاحك، حنا واش دخلنا. هذه هي خياتي. الا راكم باغيين نزيدوا نتعمقوا في هذه المواضيع خلوا لي في les commentaires وانا معكم خياتي. تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.